تسلم لي الاخضر شو لابق. والله. شلونك؟ الحمد لله. الحمد لله. رند بناجي رند. بابا. في الليل لبسي مثل ابوها نفس اللون. اي والله. مرحبا حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم والله رايحة لعند بنت خالي، اشتقت لها والله، صار لي فترة ماني رايحة لعندها، فرايحين لهني. خلوكم معنا يا جماعة. هنا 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 بابا صدق. اشترينا له المصيصة، هذا أكل العود كمان مو بس المصيصة. يا عمري ما أحلاهم يا جماعة. وصلت على بيت بنت خالي، فشوفوا ايش جايبين ما شاء الله. شوفوا العصافير يا ما أربعة صاروا ما شاء الله، شيء تقريبا. كانوا أربعة؟ يا جماعة كانوا جايبين بس أربعة. شوفوا ما شاء الله هون كم وحدة في فوق؟ ستة يمكن، يا خمسة يا ستة. ايه يعني. وهون كمان في هيك جوات، هني كمان جوات العلبة مخبيين حالهم. في بيت كمان، هون في بيت. إيه. وهون فاقسين. يا ما احلاهم، بجننوا بجننوا عن جد. الله يحميهم يعني يا رب. بس فقسوا البيضات قطعتيني وحدة، بشتري لهم قفص هيك بظبط لهم. كثير حلوين عن جد، كثير عجبوني ما شاء الله. يا حرام. شوفوا يا جماعة، شوفوا الجمال. ايش شو هاد؟ ايش شو هاد؟ جمال عيونك. خلية النحل، خلية النحل. بتحبك الله. ايه في جواته شوكولا. المشكلة أنا ما بحب السكر، ما باكل، بس أولادي بياكلوا. ايه ايه يسلموا ايديك روحي. شلونك؟ والله شو أخبارك؟ والله اشتقت لك. ها؟ وأنا كمان والله. ايه يسلموا ايديك والله، غير شكل غير شكل ما شاء الله. يسلموا ايديك روحي. أول مرة عملتها ما نجحت يعني 100% ما صارت هيك. ايه. هي ثاني مرة بالفعل طلعت. ايوه ذاتا أول مرة. آخذ لون ذهبي بتجنن والله. ايه. طرية كثير. ايه شايفين؟ هلا بس حطيته بالفرن كمان بصور لكم يا جماعة. ما شاء الله. يعطيك العافية قلبي. يعافيك يا قلبي. يا شكرا حسن. كاميرا küçük مسحودين تخوزه. حاسو اشته اونه جور او ترکیب وای سپی را چی وای سپی تدی ترکیب وای چو چو اشته کرد حمال دورت مد خراب فری چو. يا اشته کو دهمو. خو كبارون والله. قفزه قفزه دون حسن فوق کرنه گم تدیه محلات بکی. بنت خالي هون عم تساوي قهوة، يسلموا ايديكي روحي. وهون جاز الفناجين وخلية النحل. إيه والله قهوة غير شكل، خلي الواحد يصحصح مع الناس الطيبين. ايوه لكن قهوة بدها رفيق. رفيق اجا. لا اي والله. رفيقتي. اي والله. شوفي الطراوة. والله غير شكل. تشا طارنا كنت كوسيكم هيك غريت القهوة. هذا خن بس والله ما ناش شيرين. شيرين نا وصلت شيرين. وصلتي نوع شيرين بعد فين. هيك جهزت الصحون وهيك جهزنا القهوة يا جماعة، تفضلوا. والله يا جماعة بنت خالي حطت بزر وكولا وهيك شغلات بس ما صورت. هلا عم تحط الفواكه. الله يسلمك يا روحي. وهون بدها تقطع الجبسة. قلنا بدنا نروح، لا الا بدكم تاكلوا فواكه بعدين تروحوا. لسه ما قعدت روحي. حاج حسن بفيق بكير بروح على الشغل، عرفتي؟ روحي روحي لسه في وقت، ضلوا عنا والله. لا والله يسلموا يا روحي، يعطيكم العافية والله يرزقكم يا رب. وحاسكم كثير حلو. شلون؟ طعمتها كثير حلوة. والله؟ اي والله. يعني ما ايش بدي اسوي؟ المشكلة انا ما باكل. طعمتها حلوة والله حارمني منه. يلا الله يعوضني بالجنة. هلا يا جماعة رايحين على البيت. اي والله صار الدنيا ليل، فتأخر الوقت. اللي باي باي. باي باي. وهون يا جماعة غيرنا طريقنا ورحنا على سنيورت عبيت سيلفي. اي والله فهداك الاسبوع كنت نسيانة شحن السماعات فرحت جبتهم.